واش عمر شي نهار شي حد جا وقال لك علاش شعرك حرش؟ لا وكتخرج من المعده حرش. الا شي نهار شي حد سولك عن السوء ولا عن حسن النيه علاش شعرك حرش، غتجاوبو غتقول ليه بكل بساطه اولا scientifically speaking سميتو curly ولا kinky hair. My naturally curly hair! ثانيا غتصيفط ليه هاد لا فيديو باش يفهم the science behind curly hair اولا الشعر حرش. اوكي دابا نجيو للسؤال ديال علاش شعرنا حرش، اولا علميا علاش عندنا بزاف ديال الانواع ديال الشعر وما عندناش نوع واحد. الوغ العوامل المسؤوله على علاش عندنا انواع مختلفه ديال الشعر نقدر نلخصها في جوج نتاع الاسباب الرئيسيه. السبب الاول متعلق بالبصيله ديال الشعر، والسبب الثاني متعلق بالشعره المام والمكونات ديالها. نجيو دابا للجزء ديال البصيله ديال الشعر. واحد الدراسه دارت في كوينزلاند انستيتيوت في استراليا، وبالمناسبه غتلقاو الورقه العلميه في صندوق الوصف، لقاو على ان بالضبط الجين شنو هو الجين المسؤول على الكيرلينس ديال الشعر، ولقاو على ان TCHH او التريكوهايلين هو واحد الجين اللي كيدير واحد التغيير في واحد الامينو اسيد، وبالتالي كيحدد شحال شعرك كيرلي. هذا الجين عنده واحد العلاقه مباشره في الهيكله ديال بصيلات الشعر، يعني التحديد ديال الشكل والحجم ديالها. بصيلات ديال الشعر ما عندهاش حجم واحد ولا شكل واحد، عندها اشكال واحجام مختلفه. الاشكال كتراوح ما بين دائريه perfectly round لإهليليجيه مسطحه. قد ما كان الشكل ديال البصيله ديال الشعر دائري قد ما الشعر غادي يكون ستريت او لا املس، قد ما بقى كيرجع إهليليجي حتى كيتسطح قد ما الشعره كتكون كيرلي كتر. كيف ما قلت البصيله ما عندهاش غير الشكل، عندها حتى الحجم، والحجم هو اللي كيلعب واحد الدور كبير في شعرك، واش رقيق ولا غليظ، الشعره واش رقيقه ولا غليظه ولا ثيكنس. هنايا قد ما كان الدائره اولا الشكل ديال اولا الحجم ديال البصيله ديال الشعر كيكون كبير قد ما الشعره كانت غليظه، قد ما الحجم ديالها كيكون صغير كتكون الشعره رقيقه. حاولت ندير واحد التجربه علميه بلا بوش الحلوه باش نقرب شويه هاد القضيه ديال الشكل ديال البصيله ديال الشعر والتاثير ديالها على الكيرلينس ديال الشعر. الوغ باش نقرب شويه الصوره ديال شنو كيوقع اكزاكتومون في البصيله ديال الشعر، حاولت انني ندير اكزامبل بلا بوش ادوي. دونك اختاريت هنايا جوج ديال لي دوي، وحده عندها الشكل دائري وحده عندها الشكل هليليجي مسطح. فاش لادوي يكون الشكل ديالها دائري فغالبا الا كانت يدك ما كتزعزعش الخط غادي يخرج مستقيم، وفاش كيكون الشكل ديالها هليليجي مسطح واخا كتكون يدك ثابته فغالبا لا كريم اللي غتخرج غتبقى كتلوى. Yes, science! الوغ كيف ما قلت على ان الشكل ديال الشعر او الكيرلينس ديال الشعر ما متعلقاش غير بالشكل او الحجم ديال البصيله ديال الشعر، وانما متعلقه حتى بالشعره وبالمكونات ديالها. كيف كنعرفوا كاملين 90 حتى 95% من الشعر ولا من الشعره مكونه من الكيراتين، من بروتين اللي سميتو الكيراتين. هذا البروتين مسكين اللي ضحيه كبيره ديال الماركتينغ. المهم هذا الكيراتين هذا مكون واحد المجموعه ديال لي زامينو اسيد، من بين الامينو اسيد اللي كاينين هو السيستين. هذا السيستين كيحتوي على واحد النسبه كبيره من السلفر. الوغ لي زامينو اسيد مرتبطين بيناتهم بواحد المجموعه ديال الروابط. كاين روابط اللي ضعيفه ودغيا كتنكسر ما غنهضروش عليها، وكاين واحد الرابطه اللي قويه وصعيب انها تكسر، وهي الرابطه ديال ثنائي الكبريتيد، اللي كيفاش كتجي فاش واحد السلفر مع واحد السلفر اللي كاينين في السيستين كيتلاقاو وكيديروا واحد الرابط بيناتهم. الوغ هاد الروابط شنو كيوقع ليهم فاش الشعر كيكون ديجا فاش خارج من البصيله كيكون الا كان املس او كان الشكل تاعها دائري وخرج الشعر املس كيكون خارج املس. اذا هاد الروابط غالبا كيتفرقوا بطريقه متساويه وبطريقه متماثله او لا سيمتريك، عكس باغ اكزومبل الشعر اللي كيكون كيرلي فاش كيكون طالع كيرلي،
وهاد فاش هاد الروابط كيداروا بطريقه غير متساويه وغير متماثله ولا ماشي سيمتريك. الوغ حاولت انني نشرح علاش عندنا كيرلي اولا حرش بطريقه مبسطه. وإلا كنتو باغيين تعمقوا اكثر في الموضوع غتشوفوا ما عليكم غتشوفوا صندوق الوصف، درت فيه واحد المجموعه ديال البحوث اللي كيشرحوا اكثر علاش شعرنا كيرلي. ما تنساوش تهلاو شعركم وتبغيوه كيف ما هو. نشوفكم لا فيديو الجايه ان شاء الله.